بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في هذه الحلقة سوف أتحدث عن how to filter or separate one worksheet to multiple workbooks، أي كيف يمكن فلترة أو تصفية ورقة عمل إلى مجموعة من دفاتر العمل. وكذلك سأتحدث عن how to filter or separate one worksheet to multiple worksheets in the same workbook، أي كيف يمكن تصفية أو فصل بيانات من ورقة عمل إلى مجموعة من أوراق العمل داخل دفتر في الإكسل أو ملف إكسل واحد. قبل البدء في كتابة الكود، أنا عندي هنا ملف إكسل موجود على سطح المكتب. بنضغط هنا زر ريستور، أجد الملف هنا اسمه box.xlsx. بفتح الملف، بحرره من داخل الاكسل ابلكيشنز. بجد هنا اسماء كتب واسم المؤلف الخاص بهذا الكتاب، واعمده خاصه باليوزر ريتنج، بالريفيوز، بالبرايس بالسعر، بير بالعام الذي صدر فيه هذا الكتاب، جنر نوع الكتاب. انا اريد ان افصل الاعوام التي صدر فيها هذا الكتاب، اي مثلا عايز احصل على بيانات 2016، عايز احصل على بيانات 2015، بيانات 2017، أي الكتب التي صدرت في هذه الأعوام، وأريد أن أفصل هذه الكتب في دفاتر عمل مستقلة. كيف يمكن عمل ذلك؟ هذا ما سوف أوضحه في الخطوات التالية. بغلق ملف الإكسل وبقوم بعملية إدراك ملف الإكسل الذي سأقوم بمعالجته داخل مسار المشروع الحالي. فبضغط هنا كليك يمين وأختار هنا كوبي، وبعدها بنضغط على زر ماكسمايز ونضغط هنا بروجكت تاب، بيفتح لي المنطقة والمسار الخاص بملفات المشروع. بنضغط هنا كليك يمين وبنختار هنا بيست لصق، بيديني هنا كوبي فايل ان انا هنسخ الملف من مساره الحالي الموجود على سطح المكتب وهذا اسمه، وبيديني هنا اختيار هل تريد ان تضع له نيو نيم، اسم جديد. ممكن احذف اسم بوكس واسميه اسم جديد. وبعدين بيديني هنا الديستنيشن دايركتوري، الدايركتوري الذي سيتم النسخ اليه، وهو نفس مسار المشروع الحالي الذي اعمل عليه حاليا في البايثون بروجكت. اضغط هنا اوكي، بيقوم بوضع الملف هنا كما ارى داخل ملفات المشروع الحالي. بنغلق البروجكت تاب، وبعدها وقبل البدء في كتابة الكود يجب اولا تثبيت مكتبة بانداز التي سوف استعين بها في كتابة الكود. بنضغط نافذة تيرمينال وبنكتب الامر التالي pip install pandas، ونضغط مفتاح الادخال انتر. بيقوم بتثبيت المكتبة، وهنا اعطاني رسالة requirement already satisfied، اي ان هذه المكتبة تم تثبيتها في جلسة عمل سابقة. ثم اغلق نافذة تيرمينال، ثم ابدأ في كتابة الكود. اكتب هنا import pandas، اعطاه الاسم sbd، وابدأ من اول السطر واعمل متغير يمثل الداتا فريم. فبكتب هنا داتا فريم يساوي bd دوت، واستخدم هنا الميثود ريد اكسل وافتح براكت. بكتب هنا بين سنجل كودز اسم الملف او الورك بوك بوكس دوت xlsx، ومن اول السطر بعمل متغير الذي سأقوم على أساسه بتصفية بيانات عام 2015، وأطلق على هذا المتغير اسم وليكن مثلا كلمة result 2015 يساوي، وأستخدم الداتا فريم الرئيسية وأفتح سكوير براكتس، وأكتب داتا فريم تاني وأفتح سكوير براكتس، وهنا هقوم بتصفية الكولم هيدر year. فأضغط هنا سنجل كودز وأكتب هنا year، يعني اذهب الى الحقل year. بعدها اذهب لي بعد الكلوزنج سكوير براكتس واضغط هنا دوت وابلاي، قم بتطبيق على string str، وبعدها اضغط هنا دوت واكتب هنا str دوت match، يعني قم بمطابقة على string الاتي، ونفتح هنا براكتس ونكتب هنا بين سنجل كوتس عام 2015، اي فلتر بيانات عام 2015. وبعدها بدل من تكرار كتابة هذا السطر مرة اخرى فبقوم هنا بتحديده، وبعدين كليك يمين ونختار كوبي ونذهب للسطر اللي بعده ونضغط كليك يمين وبعدين بيست او كنترول مع الفي،
ونغير هنا بيانات عام 2015 بدلا من ريزلت 2015 اجعلها ريزلت 2016، واغير 2015 الى 2016، ونفس الخطوات اكررها مرة اخرى. حرر سطر جديد واضغط هنا كليك يمين بيست، واغير عام 2015 الى عام 2017 هنا، واغير ايضا هنا الماتشنج هنا عام 2017. بالطريقة دي هيكون لي 3 داتا فريم فرعية، ولذلك استخدمت الداتا فريم هنا مرتين. هيديني هنا داتا فريم خاصة بعام 2015 اللي هي اسمها ريزلت 2015، ريزلت 2016 صلح هنا ريزلت 2016، وهنا ريزلت 2017. هذه تعتبر 3 داتا فريم فرعية من الداتا فريم الرئيسية اللي هي خاصة بالبوكس. بعدها بقوم بتحويل كل داتا فرعية اللي هي ريزلت 2015 هنا انسخها كوبي نسخ، واقوم بتحويلها الى ملف اكسل مستقل. اضغط هنا دوت ونكتب هنا الميثود تو اكسل، وافتح البراكتس هنا واعطيها اسم، مثلا اقول ان دي بوكس خاصة بعام 2015 فيها امتداد XLSX، وبعدها اخد كوما واكتب البارامتر الثاني ان اندكس هنا الفهرس يساوي none، يعني عمود الفهارس ليس داعي ان هو يظهره، وبعدين اخد كوما واعطيه بارامتر جديد مثلا هنا الهيدر يساوي true، يعني اظهر لي الهيدر اي الكولم هيدرز اي عناوين الاعمده، وانسخ هذا السطر واضغط كليك يمين واختار كوبي نسخ واحرر السطر تاني وكليك يمين هنا ونضغط بيست لصق، واغير هنا بدلا من 2015 اجعلها 2016، وهنا بوكس اسم الكتاب الذي سيتم نسخ البيانات اليه لا يكون 2015 يبقى 2016. وكذلك نفس الخطوات اضغط هنا كليك يمين ثم بيست واغير هنا ريزلت 2015 الى 2017، واسم الورك بوك هنا الجديد 2007، وبالتالي هيقوم بفلترة البيانات الخاصة بعام 2015 هنا، وفي الخطوة دي هيقوم بتحويلها الى ورك بوك منفصل خاص بالكتب التي صدرت عام 2015 في جزء الوحدة. وكذلك في السطر رقم 4 هيقوم بتصفية البيانات الخاصة بعام 2016، وفي الخطوة دي هيقوم باستعانة بريزلت 2016 بيحولها الى ملف اكسل ويضعها في ورك بوك منفصل اسمه 2016. وكذلك نفس الشيء لعام 2017 هيفلتر بيانات او الكتب التي صدرت عام 2017، وهنا هيقوم بتحويل هذه الكتب في ورك بوك منفصل خاص بعام 2017. بعدها نضغط رن نفذ. اعطاني هنا طبعا باللون الاحمر قال لي يير هنا خطأ، لان يير موجودة هناك كابيتال في حرف الواي كابيتال، فبضغط هنا واي وهنا كذلك واي لانها داخل كولم هيدر هناك كابيتال وهنا واي، ثم نضغط ران. هنا اعطاني رسالة بروسيس فينيشد اي تم الانتهاء من تنفيذ المهمة. نضغط على بروجكت اجد هنا عمل لي 3 ورك بوكس منفصلة. الورك بوك خاص ببيانات 2015 نفتحها دبل كليك عليها. هنا اعطاني الكتب التي صدرت في يير 2015 ونجد هنا كلمة يير ان حرف الواي كابيتال، وده اللي كان اعطى لي الخطأ منذ لحظات. بنغلقه افتح 2016 اجد هنا اعطاني الكتب التي صدرت في عام 2016 داخل ورك شيت 1. نغلق هذا الملف نفتح ملف بوكس 2017 اجد هنا البيانات الخاصة بعام 2017 داخل شيت 1. اجد هنا قام بفصل بيانات كل عام على حدة ووضعها في ورك بوك منفصل، اي هنا عمل 3 ورك بوكس من ورك بوك اصلي. لكن هناك البعض يقول لا انا مش عايز ورك بوك منفصل، انا عايز ورك بوك واحد لكن يحتوي على ورك شيتز، يعني بدل ما اضع بيانات عام 2015 في ورك بوك منفصل خاص بعام 2015 انا عايز اضعها في ورك شيت، يبقى عندي ورك بوك واحد فقط لكن بيحتوي على 3 ورك شيتس. هل ممكن اعمل الكلام ده؟ ممكن اعمل الكلام ده. انا بحذف
الثلاثه بوكس 2015 وبوكس 2016 و2017. كليك يمين بعد ما احددهم واضغط على ديليت. اوكي. بيقول لنا دو ريفاكتور. اوكي. قام بحذف الثلاث ورك بوكس الفرعيه اللي هما انا كنت عملتهم بالكود الحالي، واقوم بعمل الخطوه الثانيه ان انا عايز بديل الثاني ان انا عايز اعمل ميني او مالتيبل ورك شيتس ان وان ورك بوك، في داخل ورك بوك واحد فقط. هنا هقوم بتعديل الكود واعمل مثلا متغير وليكن مثلا متغير رايتر يساوي، واستخدم البي دي دوت، وهنا استخدم الميثود اكسل رايتر، وافتح هنا قوس وبراكتس واكتب اسم جديد وليكن اسم هذا الملف مثلا كلمه فاينل نهائي. اعطيه الاكستنشن XLSX. بالطريقه دي انا هعمل ملف واحد فقط، واخد هنا المتغير الذي يحمل اسم هذا الملف اللي هو رايتر، اعمل له كوبي واستبدل اسماء الملفات الثلاثه هذه اللي هي موجوده هنا، وهنا اضع هنا كليك يمين بيست. يبقى استبدل اسم الملف الثاني ايضا ورك بوك 2016 استبدله بالمتغير ورك بوك، وكذلك استبدل البوكس 2017 اسم الملف الثالث واستبدله بالمتغير رايتر الذي يحمل اسم ملف واحد فقط فاينل XLSX. هنا عايز افصل بيانات 2015 في ورك بوك خاصه الوحيده، بقوم بنسخ هنا ال 2015 اللي احنا شايفينها دي كده الجزء ده 2015، كليك يمين كوبي نسخ واضع هنا، وهنا اعمل كليك يمين هنا وبيست واضع هنا كوما. بالطريقه دي هيفصل بيانات 2015 مستقله في ورك شيت مستقله. وكذلك هنا عام 2016 اقوم بتحديد 2016 كما هي، كوبي نسخ واضع هنا بعد الكوما هنا كليك يمين وبيست واضع بعدها كوما، وبعدين اخد بيانات عام 2017 بنفس الطريقه كليك يمين كوبي نسخ واجي هنا كليك يمين كوبي وبيست واختار هنا كوما. بالطريقه دي هيعمل لي 3 ورك شيتس، 3 اوراق عمل. ورقه العمل الاولى هتقوم بتصفيه بيانات عام 2015 هيضعها في الورك شيت دي، وهنا هياخد من الداتا فريم 2016 اللي هي ريزلت 2016 يضعها هنا في الورك شيت دي، وهياخد هنا من الداتا فريم الخاصه ب 2017 اللي هي يمثلها المتغير ريزلت 2017 سيضعها لي هنا. وبعدين هنا اقوم بعمليه حفظ الملف اللي هو فاينل XLSX داخل المتغير رايتر، فبكتب هنا رايتر دوت واستخدم الميثود سيف اي احفظ هذا الملف، وبعدها نضغط ران. اعطاني هنا رساله بروسيس فينيشد اي تم الانتهاء من تنفيذ الكود. بنضغط هنا بروجكت تاب بروجكت، بجد هنا ملف واحد فقط. المره اللي فاتت كان عندي 3 ورك بوكس 3 ملفات، لكن اصبح هنا عندي ملف واحد فقط اسمه فاينل XLSX. بنضغط كليك بجد هنا عمل لي 3 ورك شيت. الورك شيت الاولى وهي 2015 وهنا فرز لي البيانات 2015، وكذلك هنا ورك شيت ثانيه هي بيانات عام 2016 وعمل هنا فرز لبيانات 2016. والورك بوك الثالثه وهي خاصه بالعام 2017 وعمل فرز هنا او فلتره لبيانات عام 2017. بنغلق هذا الملف وبنقوم بعمليه حذف هنا للفاينل، هنا فاينل XLSX، ونختار هنا delete anyway، ونغلق هنا البروجكت تاب. ممكن هنا ضيف هنا البارامتر مثلا شيت نيم، شيت اندرسكور نيم، يعني اجعل الشيت نيم كده، ممكن تضيفها بالمنظر ده. يعني لو حبيت انك تكون اكثر دقه يعني فممكن تكتبها شيت نيم يساوي 2015، وهنا شيت نيم يساوي 2016، وهنا شيت نيم يساوي 2017، ونضغط تاني ران. هيكرر نفس الشيء ايضا، هيكرر نفس الشيء. اجد هنا رساله بروسيس فينيشد، نفتح البروجكت تاب، اجد هنا الفاينل XLSX، هنا نفس الشيء عندي 3 ورك شيتس 3 اوراق عمل في 1 ورك بوك واحد فقط. طبعا دي بيانات 2015 كما نرى الير 2015، ودي بيانات 2016، وهذه بيانات 2017. بالطريقه دي قدرت اعمل مالتيبل ورك شيتس
عديد من أوراق العمل in one workbook، في workbook واحد فقط. لكن الطريقة الأولى أنا عملت إيه؟ فصلت هنا البوكس الرئيسي إلى 3 بوكس، إلى 3 دفاتر فرعية. أنا بديك الخيارين، ربما تستخدم عايز تفصل بيانات ملف واحد إلى مجموعة من الملفات تستخدم الطريقة الأولى. أما لو عايز تفصل بيانات ملف واحد إلى مجموعة من الورك شيتس داخل ملف واحد تستخدم الطريقة الثانية. إن شاء الله سأترك لك هذا الكود في رابط أسفل الفيديو، وأيضا سأترك لك الملف بوكس XLSX داخل رابط أسفل الفيديو في وصف الفيديو. إن شاء الله يمكنك الاستعانة به في التدريب على المثال الخاص بموضوع الحلقة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.